سر نجاح كل قهوة يبدي من هذا المكان. اليوم بالبياع، وراح اخذكم العالم اصحاب المزاج العالي، عالم القهوة. عندي اكثر من 20 نوع قهوة، العربية سريعة الذوبان، ال gold، الهندي، الوسط اللي هي التركية، الشقرة. زين، هاي شنو؟ قهوة فرنسية؟ قهوة فرنسية خبطة المحل. هاي مكتوب بدون سكر. هاي شوكليتية مضاف استيفيا بالفستق الحلبي الطبيعي. يعني هاي قهوة diet تفيد اهل الحديد اللي عندهم سكر. هذا شنو؟ شاي كرك؟ مو نفسه شاي وحليب؟ هو نفسه بس غير شيء. شلون هاي حل اياها. اللي ياخذ منه يرجع. هذا زاجل، هذا مو شاي. وانا افتر بالمحل سالت ابو يوسف، قلت له شنو عندكم بعد للقهوه، شنو ما عندكم؟ كل بيت يحتاج دله ويحتاج سبرتات. هذا كله نحاس اصلي هندي ثقيل، وكل ما يتعلق بالقهوة. القهوة شلون تخبطوها؟ شلون تحمصوها؟ تجي خضراء، نحطها بالماكينه المحمصه الخاصة بينا زين. للتحميص. خلينا نروح نشوف الناس طريقه تحضير وطبخ القهوة. هاي شغلها المحمصه اللي هي 10 كيلو، نحط الخضراء نحمصها 15 دقيقة، هذا حسب اللون اللي احنا نريده. ترى التحميص طحن. هاي تحطوها بالطاحونه، هاي تنزل منها قهوة مطحونه. لا يكتمل نهاري الا بشرب ال coffee shop، ال coffee shop مالته واحد عراقي. ايش تريد؟ ايش تشرب؟ انا سامعهم يقولون وسط، فصب لي قهوة وسط. وهاي شوكليتيه الوسط، وهاي فستق حلبي طبيعي. خلينا نجرب. طيب، القهوة راح اعتمدها من هنا. اليوم كنت بالبياع بشارع 20 يم بن السلطان.